عليكم يا المون. انايا انسان خطبت زوج خطرات، خطبت ما زوج خطرات جاو كيما نقولوا خلاص خطبت قدام الناس، قساو عليا الحمد لله. انسان وليد فاميليا الحمد لله، وليد فاميليا وما وليد الحمد لله. جاو كي خلاص خطبت وجو جاز قدامنا، جا مع الوقت جاو شافوا دارنا، كي شافوا دارنا حقرونا خلاص. ما شغل هادي، شغل شافوا الدار هذيك شغل ما عجبتهم، شغل انا باني chambre شغل لا غالب، chambre صغير ماشي لاحق لا غالب، راكم فاهمين. اسمها شغل مع الاول قبلوا كدا ومنا ومنا وما نطلعوا بنتنا ما نعطوها لك. بعد كي جاو شافوا الدار قدامنا فاميلتهم ما على باليش بداو يهضروا قدامنا وكدا. هادي خلينا منها، ربي يهديهم على كل حال، وربي كيما نقولوا راهم على كل حال ننساهم على بالهم واش كاين كيف الحكايات هادوما، وربي يهدي كاع المؤمنين ان شاء الله. بالفاميليات راه ما همش يتزوجوا البنات. انايا تمنيت من بلايلي وسعيود، بلايلي وسعيود وكاع les joueurs، انا تمنيت منهم كاع يجوا باش ان شاء الله، ماشي يجوا هما يعاونوني باش نتزوج. العباد انت ما حسدوني بغدوني، بصح علاش خويا؟ واحد دار لهم باللي انايا شغل انايا criminel. انا انسان جزائري خويا، نسيبورتي الجزائر ونموت على les joueurs l'Algérie خويا، واني حايب نتزوج. بغضتوني خويا، واش بيكم واش بيكم هكذا؟ بصح ولا غير نستعرب اللي معايا خويا واللي قالوا لي نعاونوك، بصح هي ما كاين والو، واحد ما عاونني على كل حال. قالوا لي نعاونوك نعاونوك نعاونوك، ملي داروا لي فيديو، ملي دار لي واحد السيد الحال باغت في قلبه، ما على باليش مين جابوه، مين جابوه، باغت في قلبه هذا السيد بزاف بزاف. دار فيديو عليا باللي انايا انسان ما على بالي شغل من الجماعة، والمهم خلينا منه بينو وبين مولاه. انا انسان خويا جزائري، ونتمنى من الجزائر ان شاء الله تسمعني، وبالليل وسعيود يسمعوني، وعلى بالي باللي خاوتي كاع يبارطاجيو ويلحقوها بالليل وسعيود وكاع les joueurs ان شاء الله. اللي يحب يعاونني يعاونني بلا les joueurs تاني، واللي يحب يعاونني يعاونني. انا انسان تمنيت ان شاء الله في بلادي نتزوج، وبلا هذوك الحسادين اللي بهم يحسدوا فيا. انا في بلادي 1 2 3 viva l'Algérie. وكاينه حاجة خويا نزيد نقولها، انا في بلادي هادو اللي راهم يبغضوا فيا كاين رجال اللي غلبوهم في البغض، راك فاهم؟ كاين رجال، كاين كاع الولايات كاع راهي معايا، بارك الله فيهم اللي بارطاجاو الولايات كاع اللي كانوا معايا ويعطيهم الصحة. و l'équipe nationale دوك يلحقهم هذا الفيديو، l'équipe nationale ورجال على بالي باللي l'équipe nationale، على بالي باللي انايا هذا الفيديو بارطاجيوه كاع الغاشي ويلحقوا l'équipe nationale، وبلا l'équipe nationale على بالي باللي رجال يزوجوني ويجي يسقموا لنا دارنا ان شاء الله، وما نروحش حراقه هكذايا، ما نروحش حراقه. انا راني متمني نتزوج، لا كي يكتب راني رايح حراقه وكذا، وان شاء الله فيها خير ان شاء الله، والسلام عليكم.